السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أعزائي المستمعين، أطاب الله مساءكم. ما تنسوش عشان يوصلكم كل جديد عندنا نضغط لايك ونفعل الجرس. النهاردة هنتكلم على أخبار نادي الزمالك، وهنتكلم على نبذة بسيطة على أخبار النادي الأهلي. مستضيف في الحلقة النهاردة أخويا حسام عبادي الزملكاوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أعزائي المتابعين، أنا النهاردة في استضافة الأستاذ أشرف، وأنا مبسوط وسعيد لأن عندي كلام كتير على نادي الزمالك عايز ألقيه إليكم. اتفضل يا أستاذ أشرف. النهاردة لو اتكلمنا على نادي الزمالك في مأساة. نادي الزمالك عايز أقول لكم لعب في موسم 2023 9 مباريات، مباراة وحيدة انتصار و3 تعادلات، يبقوا كده 4 و5 هزايم. نتائج طبعا صعبة على نادي الزمالك وعلى جمهور نادي الزمالك. عايز اقول بصراحة وبكل حيادية ايه السبب وراء تدهور نتائج نادي الزمالك؟ والله يا أستاذ أشرف، أنا عايز أقول لك على حاجة. إدارة هشة، إدارة عقيمة، إدارة سيئة، إدارة لا تنتمي لكرة القدم، إدارة لا تفقه شيء في كرة القدم. لعيبة سرحوها، لعيبة جابوها للزمالك، ما عرفوش يأيدوا اللعيبة اللي جابوها. خلاص، كل اللعيبة اللي جابوها في الصفقات في بداية الموسم لا تصلح لارتداء فلنة النادي الزمالك، واحنا قلنا الكلام ده يا أستاذ أشرف من بداية الأمر. نبدأ بالموضوع ان الإدارة ما فيهاش حد في لعيبة الكورة. ما ننساش كابتن جمال عبد الحميد لا يصلح. أقول لك ليه؟ لأنه دخل في عب الإدارة اللي موجودة حاليا، إدارة مرتضى منصور. نسي الكورة، نسي الشغل بتاع الكورة، اتجه للإعلام، اتجه لقناة الزمالك. القيل والقال هو ده اللي أخر نادي الزمالك. ده انا معاك فعلا. وعايز اقول برضو ببساطة ان إدارة نادي الزمالك لما نهت موسم 2022 واخدت الدوري العام كانت بسكواد. طبعا لما جاب ال10 لعيبة او ال11 لعيب اللي جابهم الجداد عملوا غربلة في الفرقة، واعتقد ان ال11 لعيب ما اظهرش امكانياته في نادي الزمالك ولا اضاف شيء لنادي الزمالك. احنا قلنا يا استاذ اشرف من بدايه الموسم الصفقات اللي جت لنادي الزمالك لا تصلح، وقلنا الكلام ده يا جماعه. انا بستغرب مين اللي فكر ان هو يجيب الصفقات دي، ولا صفقه تصلح لنادي الزمالك. يا استاذ اشرف، اللعيبه اللي مشت من نادي الزمالك لما نيجي نجمعهم مع بعض، لما تيجي تجيبها من اشرف بن شرقي، وتيجي نتكلم على ساسي، وتيجي نتكلم على طارق حامد، ونيجي نتكلم على مصطفى فتحي، خلاص، واخيرا اوباما. تعال بص، اوباما دلوقتي بيهدف في نادي الحزم. ماشي، ما خلينا واضحين برضو يا حسام ان عمرك ما هتجيب بديل لاشرف بن شرقي في نفس المكان بنفس الكواليتي. يبقى كنت قدرته ماديا وخليته، طالما انا ما جبتش اللي هو البديل بتاعه. انا معاك، دي غلطه من اداره نادي الزمالك، لان هو في اخر 6 شهور كنت لازم ان انا اشوف اشرف بن شرقي محتاج ايه، طلباته، واعوضه ماديا بالظبط. لان انا عمري فعلا ما هجيب الكواليتي بتاع اشرف بن شرقي او ساسي او طارق حامد. بصراحه يعني ال3 لعيبه فرقوا. حتى البديل اللي احنا توسمنا فيه خير اذا كان امام عاشور، جت اداره نادي الزمالك ومشيته. هل يجرؤ يا استاذ اشرف ان احنا في ظل الظروف اللي احنا عايشين فيها دي اني انا امشي امام عاشور وانا داخل العب بطوله افريقيا؟ هل يجرؤ اني انا امشي عنصر اساسي، راجل صانع العاب في نص الملعب، امام عاشور ونجم منتخب مصر؟ هل ينفع ان انا امشيه في الوقت الحالي؟ لا، خلي بالك بالمثل إدارة النادي الأهلي ما رضيتش تمشي أليو ديانج لأن ما عندهاش البديل الكفء مكان أليو ديانج. احنا قلنا يا أستاذ أشرف في اختلاف في الإدارات، ما نقارنش إدارة نادي الزمالك بإدارة نادي الأهلي. الأهلي ناجح يا جماعة. احنا الأهلي فين بنتفرج عليه فين دلوقتي؟ في كأس العالم للأندية مع ريال مدريد ومع فلامينكو. ما نقارنش نفسنا بالأهلي يا أستاذ أشرف. قناة نادي الزمالك وإدارة نادي الزمالك كلها بتتريق على النادي الأهلي، وده مش صح. إن خسر من ريال مدريد 4 وخسر من فلامينجو 4. يا عم أشرف، حتى لو خسر بأكتر من كده، الأهلي فين وإحنا فين؟ مكانة الأهلي فين دلوقتي وإحنا فين؟ إحنا بنخسر بالبلوزداد في أول ماتش في المجموعة، بنخسر من فاركو، بنخسر من المحلة. يا جماعة احنا عندنا مشاكل كبيرة. خلينا نقول إن الدوري العام أعتقد إنه انتهى.
انا بقول بنسبه كبيره اللي هو منتهي من بدري مش من دلوقتي. كلينيكيا يعتبر انتهى لنادي الزمالك. بالظبط. نادي الزمالك يحاول يوصل للمركز الثاني او الثالث او الرابع عشان يقدر يخش في البطولات الافريقيه، انما ان هو ياخد الدوري اعتقد ان الموضوع صعب جدا جدا جدا. لا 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 لا, لا بعيد. انا بناشد اداره نادي الزمالك اللي المفترض ان هي تفكر الفكره العقلاني دلوقتي. انا بتمنى جهاز فني يتغير بالكامل، جهاز فني بالكامل يتغير. مين المدير الفني؟ فريرا، اسامه نبيه. احنا مش عارفين مين اللي بيقود انا الفرقه. سامع ان اسامه نبيه ماشي احنا كمان. مش عارفين. يمشي عشان شخصيته واحترام اسامه نبيه ما يكملش في ظل الظروف الفاشله دي. طب وهل انت مع جهاز فني مصري او جهاز فني اجنبي؟ لا يصلح دلوقتي حاليا في الوقت الحالي يا استاذ اشرف ان انا اجيب جهاز فني اجنبي. انا عايز قائد محترم. ما احنا عندنا حلمي طولان، ما عندنا حسن شحاته. ما خلي بالك الناس اللي انت بتتكلم عليها دي رموز، وفي بينهم وبين نادي الزمالك وادارته مشاكل. يبقى مش هيتصلح الحال طالما احنا في حواجز ما بيننا وما بين الناس دي اللي هي الرموز بتاعت النادي، يبقى مش هيتصلح حال نادي الزمالك. اعتقد يعني والاعتقاد اللي هو الاصح ان لو مشي فريرا اعتقد ان اقرب واحد هيبقى خالد جلال، ما اختلفناش على خالد جلال لان ظهر ممكن- اسمه في اليومين اللي فاتوا. ممكن يكون في ايده الحلول. اتصور ممكن يكون في ايده بس الحلول. مؤقتا. نقف معاه مفيش مشكله، لكن احنا عندنا- كجهاز فني اجنبي في الوقت الحالي لا صعب. من بدايه الموسم ممكن تفكر في حاجه زي كده. احنا عندنا مشكله كبيره في بطوله افريقيا. نادي الزمالك اول مباراه على ارضي المباراه وخسرتها 1-0 من بلوزداد الجزائري، على فكره فرقه قويه جدا، فرقه قويه بس تصنيفها تحت، تصنيفها رابع. بس عملت ماتش قوي جدا على نادي الزمالك. هل هي قويه؟ هل نادي الزمالك اللي يا قليل؟ استاذ اشرف احنا عندنا مشاكل. الثغره الدفاعيه عندنا في مشكله. هل لك ان تستغرب ان عدم وجود الونش يؤدي للانهيار اللي احنا فيه ده؟ مش ممكن. خلي بالك المباراة القادمة مع الزمالك في ليبيا مع المريخ السوداني هتفرق كتير. المباراة دي لو لا قدر الله نادي الزمالك خسر اعتقد ان هو خلاص بنسبة 90% خارج بطولة افريقيا. وانا اتوقع، انا اتمنى، امنياتي كراجل زملكاوي وزملكاويتي تحمسني ان انا بتمنى ان الزمالك ينجح ويكسب، بس انا مش شايف في نجاح، مش شايف في مكسب يا استاذ اشرف. عامة تمنياتنا لنادي الزمالك وفريق نادي الزمالك خاصة عشان جمهوره العظيم الوفي. تمنياتنا لنادي الزمالك ان شاء الله بكل خير ويكسب ان شاء الله في المباراة القادمة قصاد المريخ السوداني، عشان برضو نبقى بنتكلم فير. هنرجع بقى نتكلم في دقيقة سريعة على النادي الاهلي ومباراة فلامينجو. انا اعتقادي الشخصي ان سبب الهزيمة الرئيسي كولر. هتقول لي ليه؟ لاني انا طلعت احسن 3 عندي في الفرقه من مباراه ريال مدريد بره التشكيل، اللي هم حسين الشحات، اليو ديانج، محمد هاني. اتفق معاك في الكلام اللي انت بتقوله. كولر حب يجرب لعيبه في ماتش فلامينكو، ده لا يصلح ولا ينفع. انا كنت كملت بنفس القوام اللي بدات بيه البطوله عشان انجح بيه. هو حب ان هو يشكل حاجه جديده ولكن ما مشيتش معاه، ما نجحش فيها، وده مش صح. مش صح طبعا، لان انا كنت بلعب على بطوله وعلى ميداليه برونزيه. بالظبط بالظبط. عامه برضو النادي الاهلي استفاد. انت برضو بتلعب مع فرق عالميه، فرق لازم هتفيدك، وكان في ايدك المكسب. تتعوض ما شاء فعل. تتعوض ان شاء الله. مليون مبروك لاداء النادي الاهلي مبروك. اللي عمل فعلا اداء جيد قصاد ريال مدريد وفلامينجو، وان شاء الله القادم احسن باذن الله. تمنياتنا للكره المصريه كلها بالتوفيق، اذا كان الاهلي او الزمالك او فيوتشر او بيراميدز، وان شاء الله كل الفرق المصريه تحقق انجاز باذن الله. وما تنسوش علشان يوصلكم كل جديد عندنا نضغط لايك ونفعل الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.